السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه. سبحان الله. وإنا له كاذبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. سبحان الله. आप लोग बुलंद आवाज से कह सकते हैं حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا. ما شاء الله ما شاء الله. يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. سبحان الله. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. سبحان الله سبحان الله. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك
ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر. لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. سبحان الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. ما شاء الله مناسب هذا ما شاء الله. وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. جزاك الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
لا إله إلا لا إله إلا الله. ما شاء الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم.